السلام عليكم. اليوم ان شاء الله في une nouvelle vidéo غنشوفوا des exemples ديال des petits programmes en PHP باش ما نبقاوش غير في la partie théorique ديال la fonction, les définitions et tout ça. غادي ندوزو la partie pratique، نشوفوا شنو هما les programmes اللي غنقدروا نصوبوهم بال PHP ولاش صالح و يعني l'utilité ديال كل حاجه. Alors اول حاجة غنقدروا نصوبوها بال PHP هي ال formulaire de contact simple. اشنو كيكون في هذا ال formulaire de contact simple؟ هو بحال هذاك ال formulaire اللي كنا صوبنا الى عقلتو، اللي فيه ال validation، اللي فيه ال valide، اللي فيه اللي كيدخل فيه plutôt l'utilisateur les données، ودوك les données كيتسجلوا في la base de données. الا كنتو عقلتو، ها هو ال formulaire ديالي ب l'HTML، ولكن هنا اشنو فيه؟ فيه la page traitement فين كيتريطاو les données، وفيه la méthode post. وكنا déjà دوينا على les requêtes HTTP، ال get وال post وال put وال delete. بالنسبة اللي بغى يعرفهم اكثر راه يرجع les vidéos اللي قبل، راه déjà كنت دويت عليهم، وغادي نحط لكم le lien ديال la vidéo في la description اللي دويت عليهم، على les méthodes get و post و put و delete. اول حاجة هنا كما كتشوفوا اشنو عندي هنايا؟ عندي le code ديالي PHP. دابا متفقين على انه اي حاجة كتكون مكتوبة هكا، كتكون في هاد la balise هادي وهاد la balise هادي، داكشي اللي الوسط ال code PHP. يعني ما غاديش تاكزيكوتي لي ال code PHP مثلا الا ما دوزوش وسط هاد ال syntaxe هادي بحال هكا، ما غاديش تاكزيكوتي ليا. ضروري خص نكتب هاد الشيء هذا اللي الوسط، وسط هادي، وسط هذا الرمز هذا وكيتسد. يعني كنحل la balise PHP وهنا كنسد la balise PHP، والوسط كنكتب le code ديالي باش يتاكزيكوتا ليا. Alors اشنو كاين في هذا الكود هذا؟ هذا الكود هذا فيه server request méthode ال post، يعني اننا كنستعملوا ال méthode ال post باش نريكوبيريو les données دخل l'utilisateur. Alors شنو كتعني هاد $name $email $message؟ يعني انه في ال formulaire ديالي انا ملي في ال formulaire ديالي، اشنو فيه ال formulaire ديالي؟ غيكونوا فيه 3 champs: champ name، champ email، champ ديال ال message، وبجوجهم غادي يكونوا ديال de type texte، ولكن هذا غيكون de type ديال ال mail. يعني كنفرض على l'utilisateur انه يدخل لي une adresse mail في هذا ال champ هذا، وهذا غادي يكون فيه ال champ حتى هو texte، حيت l'utilisateur يقدر يدخل لي message. Après هنايا ملي كنبغي انا نصيفط واحد ال mail، كنصيفطو بحال هكا ال syntaxe كما كتشوفوا. ال mail اشنو كيكون فيه؟ كيكون فيه يعني ال destination، وكيكون فيه l'objet ديال ال mail، وكيكون فيه le corps. Le corps ديال ال mail هو هذا ال message هذا، صافي. وهنايا الى ال mail انه تصيفط، يعني راه كيطلع لي هذا ال message: message envoyé avec succès. ولا وقع شي erreur au niveau de l'exécution كيعطيني l'échec. غنجيو دابا نشوفو ال formulaire ديالي. ال formulaire ديالي bien sûr فيه ال méthode post وال action. ال action شنو كتعني؟ الاكسيون كتعني انه ال page فين غيتريطاو les données. الا كانوا les données normalement غادي تريطاو في نفس la page، راه معنيتها انه ما غادي نكتب هنا والو. ولكن مثلا الا انا بغيت نعزل le code ديالي PHP و les données تريطو في une page اخرى، خصني نكتب le lien ديال هذيك la page هنايا. Bien sûr كما كنت قلت لكم، عندنا 3 ديال les inputs: input de type texte، input de type mail، وال message عبارة عن textarea. Textarea هي la zone فين كيكتب l'utilisateur le message. وهنا input type submit، كتعني هاد submit انه ملي غادي يكليكي على envoyer، ملي غيكليكي على envoyer غادي تصيفطوا les données. هذا هو المعنى ديال submit. ولكن كون كانت reset، ملي كتكون reset يعني annuler. مثلا الا بغيت مثلا انايا l'utilisateur الا دخل شي données وغلط، بغى انوليها وما بغيتوش يعاود اكسيدي la page من الاول، اشنو il suffit؟ غادي نزيد واحد ال bout de code هنايا. اشنو غادي ندير؟ ندير بحال هكا input، وغندير هنا بلاصة submit غادي تكون reset، بحال كتغينيسياليزي هذيك la page automatique. وهنا غادي ندير annuler، صافي. كتكون عنده جوج ديال les choix: يا اما غادي envoyer داك ال formulaire، يا اما غادي annuler. و bien sûr كنسدو la balise ديالنا ال form. ها هي حليناها هنا وعاوتاني ضروري سديناها هنا. هنا ال calculatrice simple، يعني الا بغينا نصاوبو واحد ال calculatrice simple نقدروا نصاوبوها calculatrice simple، حيت كاينين bien sûr deux types، كاينه calculatrice العادية و scientifique. حنا نقدروا اننا نبروغراميو une calculatrice simple في ال PHP. كما كتشوفوا هنا اشنو استعمل؟ عاوتاني استعمل la méthode post. La méthode post فيها كتريكوبيري لينا les données اللي كيدخل l'utilisateur، كيدخل مثلا ال numéro 1 وال numéro 2 وهاد ال dollar opération، يعني ال opération اللي غادي يختارها l'utilisateur، اللي غيدير ليها le choix، واش l'addition، واش la soustraction، واش la multiplication، واش la division. Après هنايا اشنو كيدير؟ هنايا case add résultat num 1 plus num 2 break، يعني هنا بحال كيدير كيعطيه le choix، الاختيارات الممكنة اللي ممكن l'utilisateur يعني يقدر يعني يختارها. يا اما غادي يدير num 1، ال variable num 1 زائد num 2، و bien sûr هاد num 1 راه هي غيريكوبيرها بهادي، و num 2 غادي يريكوبيرها بهاد ال post هادي num 2، وهاد ال opération هي هادي اللي غادي يختار l'utilisateur، واش la multiplication، واش l'addition، ولا la soustraction، ولا la multiplication، ولا au résultat. ال résultat هنايا كي ريكوبيريها بهاد le code هذا. Après شنو كيكتب هنا؟ Division par zéro impossible. صافي، و echo كي afficher ال résultat، وال résultat اللي غادي afficher هي هادي، يعني la valeur ديال ال résultat مستوكيه في هاد ال variable اللي سميتها résultat. و bien sûr هنايا ال formulaire شنو فيه؟ فيه deux inputs كيف ما كتشوفوا، يعني كيطلب من l'utilisateur يدخل numéro 1، كيطلب من l'utilisateur انه يدخل numéro 2، وكي sélectionner l'opération اللي باغا، عبارة عن liste déroulante، هانتوما فيها l'addition، la soustraction، la multiplication، la division. Après كيدير input type submit value calculer. ولا احنا الا بغينا نديرو نزيدو هذيك القضية الاخرى اللي كنت قلت لكم، reset annuler، alors كلشي كنديرو ليه contrôle save، وملي غادي نبغيو نديرو l'exécution ديال هذا ديالنا خصنا calculatrice. Donc ها هي انا باقا في tuto.php، خصني ندخل ال calculatrice. خصني نحطها هنايا. علاش ما تاكزيكوتاتش ليا هادي؟ حيت normalement هادي اللي زدتها هنا في ديال ال calculatrice، هاد l'option هادي خصني نحطها هنا، normalement خصها تكون هنا. نشوف شنو غتعطيني. ندخل مثلا 4 وندخل 2، نختار مثلا l'addition calculer، عطاتني 7. نختار مثلا 4 ونختار 2، ندير مثلا annuler. شتي يعني عوض ما ندير actualiser باش تاكtualiser la page، عطاتني هنا annuler. نختار مثلا 1 ونختار هنا مثلا 3 ونختار مثلا هنا la multiplication exemple. وهنا ملي كندير annuler اشنو كتعني؟ يعني كان annuler هذاك الشيء اللي دخلت بلا ما نبقى مثلا نعاود ناكtualiser la page automatiquement. دابا مثلا الا كنت مثلا انا ما بغيتش ندير هاد l'opération هادي، au lieu ما نكليكي على هادي و تريفريشا la page automatiquement، كندير هاد الكود هذا اللي كنت قلت لكم، شي ها هو ça fonctionne. كنجي لهنا وكندير input type reset annuler. يعني شنو كتعني هاد reset هادي؟ هاد reset هادي بحال كت annuler هادوك les données اللي دخل l'utilisateur، وكتغافريشا la page automatiquement، يعني كتريلودا، كتعاود من الاول بلا ما نبقى نكليكي عليها انا، il suffit غير نكليكي على annuler. هنا ثاني نقدروا نديرو système de connexion simple، بمعنى انه مثلا انا عندي ال serveur ديالي localhost وال username عندي root وال password، وانا بغيت نتكونيكطا لهاد DB name سميتها انا test DB. الا بغيت نتكونيكطا لهاد. DB name هادي، كندير هاد ال syntaxe هادي. Bien sûr كن récupérer les données بال méthode POST، صافي. و après هنا كندير la sélection. هادو les requêtes SQL ان شاء الله غادي نشوفوهم في une autre vidéo. Select from user where username égal هاد username and password égal password. اشنو كتعني هادي؟ كتعني انه انا كنقول ليه غادي تمشي لهاد la base de données هادي test DB name، وشنو غادي دير؟ غادي دير la sélection ديال واحد ديال هاد DB name where username égal and username dollar and password égal، يعني غادي يمشي غي sélectionner ليا هذيك la base de données where username، ملي غادي يكون username كيساوي هاد ال variable username. وشنو هي هاد ال variable username؟ انا عندي normalement هنايا هي دي اللي normalement اللي غادي يدخل l'utilisateur، هي دي اللي غادي récupérer l'utilisateur، حيت كتخصها تكون عندي واحد la colonne في ال base de données سميتها username، صافي. هنا بحال واحد test de connexion، ما شرحتش بعدا هادي. هنا بحال كي exécuter هاد ال requête هادي، كي exécuter ها ب dollar con. فين هي هاد dollar con؟ اشنو عطيتها هنايا؟ Dollar con query SQL، يعني هو بحال كي exécuter هاد ال requête هادي. Voilà، dollar con ها هي new MySQL server name username password DB name، يعني هاد dollar connexion تيكونوا فيها les informations ديال base de données ديالي وديال ال serveur ديالي. وهنايا هو بحال تي exécuter ها، كي exécuter ها بهاد ال syntaxe هادي. Après كيدوز لل texte ديال connexion، الا كانت نجحات كيحط هاد ال condition هادي، كيحطها. الا نجحات ال connexion، connexion réussie. الا ما نجحاتش ال connexion، nom d'utilisateur ou mot de passe incorrect. يعني هادي بحال le cas ديال page protégée par mot de passe، كيكون déjà واحد le nom d'utilisateur وال mot de passe مسجل في ال base de données. ملي تيبغي واحد l'utilisateur authentifier، خصو يدخل le même nom d'utilisateur et le même mot de passe اللي مسجل عندي انا في ال base de données. الا تحقق هذاك الشرط ودخل les mêmes nom d'utilisateur et mot de passe، OK، كيت connecta لواحد ال page اخرى. الا ما دخلهمش كنقولوا ليه بلاتي، erreur. راه هي هذه المعنى ديالها هنا. الا دازت ال connexion، connexion réussie، وكنديروا ليه la redirection vers une autre page. والا ما نجحتش ال connexion، nom d'utilisateur mot de passe incorrect. بالنسبه لينا هنا ال formulaire ديالنا، ها هو ال formulaire ديالنا، فيه deux inputs، input type text، input type password، صافي. وبالنسبه لينا هنا submit value se connecter. Sinon الا بغينا annuler يو هادوك les données اللي كيدخل l'utilisateur، كنجيو لهنا كما درنا هنا، كنديرو reset value annuler. Il suffit انه l'utilisateur ي cliquer على le bouton annuler، كيت annuler كاع هادوك les changements اللي دار. نقدروا عاوتاني ن créer يو بال PHP générateur de mot de passe. كما كتشوفوا، ال générateur de mot de passe، كاينين مثلا des sites كيطلبوا des mots de passe plus compliqués، يعني فيهم بزاف ديال les caractères spéciaux، باش comme quoi انه زعما باش ت sécuriser le compte ديالك. ونقدروا حنا نصاوبوا هاد ال générateur de mot de passe aléatoire غير بال PHP. Et alors نجيو نشوفوا الكود ديالنا شنو كيشرح هنايا. صوبنا واحد ال fonction ودرنا la longueur ديالها هي 8. Après les caractères، درنا واحد ال variable caractère وسميتها هاد، يعني سمينا هاد السميه هادي. تقدروا نتوما ديروا اي زعما تقدروا تعطيوها اي valeur، ما كيهمش. Après سمينا une variable اخرى وشفنا هاد strlen لاش كتصلاح ديال ال caractère، يعني كتحسب la longueur ديالها. Après درنا واحد ال variable عاوتاني وحده اخرى وعطيناها هاد la valeur هادي. Après boucl ينا على la longueur ديال ال variable. Après ملي كيدير هاد ال traitement هذا، كيقول لنا mot de passe généré. اذا نجيو نشوفو un exemple عليه، localhost formulaire. نجي نشوف انا شنو مسمياه هنا، حيت ضروري خصني نسميها générateur de mot de passe. اذا انا مع نقدر نكتبها غلط، خصني. نكوبي le nom يكون صحيح. Déjà كنذكركم بانه فاش ملي كنبغي ن exécuter le code PHP ديالي، خصني نحطو في ال htdocs. في هاد l'exemple htdocs كنقلب على اشنو مسمياها انا، générateur de mot de passe. اذا كندير ليه renommer باش نكوبيه، باش غير نكتب le nom exact. Après يعطيني بحال هكا. Voilà، قال لي not found، اصلا ما كاينش. علاش قال لي ما كاينش؟ حيت normalement اشنو خصني نكتب؟ خصني نزيد حداها .php. Voilà، ها هو عطاني. دابا باش نشرح لكم هذه مزيان، ملي كنكتب مثلا هكا كيعطيني erreur، كيقول لي راه هاد l'URL هادي اللي كاينه ما كايناش في ال serveur. علاش ما كايناش في ال serveur؟ حيت اشنو خصني ندير؟ خصني نمشي لهداك ال fichier اللي انا فيه، ياك؟ وباش يت exécuta خصو يكون في ال htdocs، ياك؟ او هنا انا في la situation ديالي حطاه في ال dossier htdocs وحطاه في ال formulaire، وغادي نجي لهنايا وغادي نكوبي بنفس السميه. السمية كيف ما كتشوفوا انا كوبيتها صحيحه، هانتوما localhost formulaire générateur de mot de passe. وإلا جيتو تشوفوا هنا le chemin ديالو htdocs formulaire générateur de mot de passe. ولكن علاش قال لي، علاش هو عطاني هاد l'erreur هادي؟ حيت انا خصني ندير l'extension بال PHP. Voilà، ها نتوما ملي درت l'extension ها هو عطاني. Après دابا غادي نجي وغادي ندير مثلا mot de passe عبارة عن رقم 98، ندير ليه générer، قال لي cette valeur doit être inférieure à 32، يعني خصها تكون صغار من 32. ندير نعطيه مثلا 15، ها هو عطاني هاد ال mot de passe هذا. ندير مثلا 7. هادو غير des exemples زعما لاش صالح هاد ال PHP، فين نقدروا نستعملوه. عطاني هاد ال mot de passe هذا générer، ندير ليه مثلا 40، نشوفوا شنو غادي يعطيني. هو غيطلع ليا erreur، cette valeur doit être inférieure ou égale à 32، يعني ال valeur اللي خص يدخل l'utilisateur خصها تكون inférieure ou égale 32، يعني تكون صغر ولا كتساوي 32. نعطيه مثلا 32، شوفوا شنو غادي يعطيني. Générer، هو لا عطيتو 12، خصني نعطيه 32. 32 كاين، كنكتب ان 32 كيعطيني 12، 20، 26، 28، 32. Générer، كترجع ل 12. نعطيه مثلا 0، نشوف شنو غادي يعطيني، اش غي générer ليا. Cette valeur doit être supérieure ou égale à 4. Donc هاد les erreurs هادو اللي كيطلعوا ليا راه déjà كيكونوا des conditions في الكود، داكشي باش كيطلعوا ليا هاد les erreurs هادو. يعني خصها تكون supérieure ou égale à 4، يعني الا درت واحد غتعطيني erreur، درت جوج غتعطيني erreur عاوتاني، درت ثلاثة غتعطيني erreur، الا درت عاوتاني 4 غادي عطاتني هاد mot de passe هذا. علاش؟ دابا حيت درت ثلاثة، cette valeur doit être supérieure ou égale à 4، خصني ندير 4، كت générer ليا بحال هكا. هانتوما كنبقى هذا وكن générer le mot de passe ديالي aléatoire. Donc غنحبسوا ان شاء الله هاد la vidéo هادي هنايا. J'espère تكونوا فهمتوا لاش صالح ال PHP وفين نقدروا نستعملوه واشنو نقدروا زعما نديروا به. نتلاقاو ان شاء الله في une autre vidéo، نكملوا هاد les programmes اللي غنقدروا نصاوبوا بال PHP، باش نيت ما نبقاوش في la partie théorique، نشوفوا شوية la partie pratique لاش صالح. ما تنساوش j'aime و abonner و partage. شكرا.